هلا حبيبي، هلا ابو الصوف. هلا حبيبي، هلا حياتي. استاذ علي جابر ما يخاف من الموت، جبنا له حي يريد يشوف. لا طبعا انا ما اخاف من الموت، الحقيقة الوحيدة بالحياة هاي الحقيقة الثانية. حقيقية مولودة بالاسر ومتربيه بالاسر، فما ممكن تاذي. اي بس انا ما يعني هو اني الفوبيا عندي من الموت حقيقة واحدة. هاي الحقيقة الثانية. احنا هدفنا نكسر الفوبيا ونغير الصورة النمطية عن ذن الثعابين. قلت لك العاصره. برافو عليك، حلو والله. انت يعني بدك تحكي بطريقة انسانيه، ولكنه هي انه يعني قتل الثعابين، احنا ماخذين صوره عن الثعابين كلها سامة. هو الثعبان يقول لك شو تباع عليه والله ما بعيونه حتى لا كلها خرافات، كلها خرافات. الثعبان يهجم هسه خلصت وينفخ نار والعربيد. هاي محليات، هذني مستوردات. زين انا اول مرة راح الزمها. الزمها، جرب ملمسها كلها. لا الزم هذه الزم. يا عيني شنو جاي تقعدها من النوم؟ كلش لطيف. لا الله تتربى بعزك. تعال خليها عليه. لا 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 فدوة، لا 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 والله لا لا والله فدوة، لا والله فدوة فدوة والله. لا خليها على رسلان. زين بس ديالها، ديالها مو جرب بس ديالها. اي بس هاي بس كافي. لا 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 كافي بس ديالها، بس ديالها. لا فدوة، لا خليها عليه. باوع ما شاء الله خطية. لا مو نسعجها والله. ما تخاف ما تخاف والله. انا خطية لميس، لميس ابقى نايمة، لميس لميس ابقى نايمة جاي يزعجها والله خطية والله العظيم. لا لا ماكو اي خطية، ما راح نأذيها. خليها يمك انت، خليها يمك وانا براح. زين جرب بس هيك على رقبتك، شعور حلو، تجربه حلوة. هي شعور حلو، راح تروح المالديف. خليها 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 خلينا جرب. يلا والله العظيم. شو هاي شنو هاي؟ انا ما اخاف. ابوك يا فطيم، ابوك يا فطيم رقبته راحت بالرجلين. شيء كلش لطيف، واصلا ممكن القطط والكلاب تاذي اكثر من هاي الثعابين، هاي الحيوانات والله. انا طبعا حلمان يعني هسه انت من تشوفها بالشارع ممكن تهاجمها وممكن تقتلها. اي فاحنا بدنا نغير هاي الصورة النمطية، احنا فريق ريبتايل يعني بدنا نغير هاي الصورة. شلون اقول لها تفضلي لهاي البيت؟ تفضل. لا نتركها ما لنا دخل، لان هي ما راح تجي. زين خلي الراس يمك، يم الراس. okay يم الراس. يلا باوع جاي. انا قنعتني كلش، قنعتني والله. شو هاي؟ باوع باوع باوع. احنا هدفنا هو الزم الراس. يم الراس. يلا الزم الراس فدوه. حلو الاستاذ علي صفقة، الاستاذ علي جابر. صفقة كبيرة. حيوانات كلش مسالمة. اي والله والله بالله، بس هي عبالك أليفة وياك والله لطيفة. الكل هي تعرف انسان ما تعرف شخص. الله شكرا جزيلا. تعال خذها. امشينا خلينا خليها يا استاذ على التفعيلية. تعال فدوة تعال. شكرا لك مصطفى حبيبي. حبيبي استاذ علي اشكرك جدا. شكرا والله. تتربى بعزك يا حبيبي. انا لاول مرة يعني اوصل لهيك مرحلة انه اخليها، وهذه هي شو تعرفني عندي فوبيا مو طبيعية. لا مو احنا لازم نكسر هاي الفوبيا. فد يوم.